التعويم هو أن تترك الحكومة للسوق هو اللي يحدد سعر الصرف الدينار مقابل الدولار حسب العرض والطلب على الدولار، لأن الطلب على الدولارات صار تقريبا من الصعب على الحكومة تثبيته أو السيطرة عليه. أما إذا تدخلت الحكومة بتحديد سعر صرف الدينار مقابل الدولار فهذا يعني تثبيت سعر الصرف وليس تعويم. ملاحظة، احنا بالعراق عندنا تثبيت سعر الصرف وما عندنا تعويم العملة، لأن عندنا احتياطيات عالية من الذهب والدولارات موجودة في خزان البنك المركزي. ميزانية العراق دائما تنتهي بفائض دولاري. أما الدول اللي تعاني من الديون واللي تنتهي ميزانياتها بعجز فتضطر إلى زيادة الضرائب على الشعب لرفع الاحتياطي الدولاري. تقدر أمريكا تمتنع عن تسديد ديونها؟ أمريكا طول عمرها ما سددت ديونها للعالم، وإنما تقوم بإعادة جدولة ديونها. الكلام بالعامية مثل ما الواحد يطلبني $80 أقول له انطيني $20 على مود يصير تطلبني $100. فعلا اليوم وصلت ديون أمريكا 25 تريليون دولار. وتسوي هيك لأن عندها قوة سياسية تقدر تأثر على دول العالم. شنو السبب اللي يخلي الحكومات تعاوم عملتها المحلية؟ لأن البنوك الأجنبية تريد فلوسها من عندنا، وحكومتنا ما عندها دولارات كافية على مود تسدد البنوك الأجنبية، والطلب المحلي على الدولارات يكون عالي جدا. ليش تختار الحكومة تعويم العملة؟ لأن البنك المركزي تقريبا ضخ للسوق المحلي والخارجي أغلب ما يمتلكه من الدولارات، وما بقت عنده دولارات كافية على مود يسدد فوائد ديون البنوك الأجنبية. تقدر الحكومة أن تمتنع عن تسديد ديونها؟ الجواب لا، لأن لو امتنعت الحكومة عن تسديد ديونها للبنوك الأجنبية راح ملاك البنوك الأجنبية يبلغون حكوماتهم أن تسترد فلوسهم من الحكومة، والبنوك الأجنبية يعرفون حكومتهم زين، تمتلك القوة السياسية والعسكرية تحمي أموال بنوكها زين. وتقدر الحكومة الأجنبية أن تفرض عقوبات أو حتى أن تسقط الحكومة المحلية، مثل ما صار في فنزويلا لما اشتكى 15 بنك للأمم المتحدة، وصدر دونالد ترامب قرار بتشديد العقوبة على تصدير البترول الفنزويلي. يعني تقريبا وقف تصدير النفط على مود الدولار يشح عليهم والشعب يجوع، وبعد ما يقدرون يسددون ديونهم. ورا 6 أشهر بدأت فنزويلا تتخلف عن السداد، لأن الدولارات الموجودة بالبنك المركزي بدأن يخلصن، والحكومة ما قبلت تعوم الدولار وما صارحت شعبها، بل بقت تطمئنهم أن الموقف مالتها المالي جيد جدا. طمأنت الشعب بعد ما تفيد، لأن مبالغ التخلف عن السداد ارتفعت، والدين اللي كان 105 مليار على فنزويلا سنة 17 صار 200 مليار سنة 22. صار ضغط جماهيري على الحكومة قامت بإعادة الانتخابات، ولكن الحكومة سيست هذه الانتخابات وبقى الرئيس بالسلطة، وصارت فوضى ومظاهر سلبية كبيرة، وانتشرت أعمال نهب الدوائر الحكومية، لأن العاملين فسخوا معامل تكرير النفط وحملوها بالبيكابات وباعوها، لأن صار راتب العامل ما يقدر يشتري به طبقة بيض. لذلك الحكومات الآن تختار التعويم قبل ما تصير فوضى اقتصادية. ولكن الحكومة المحلية تقدر تعوم عملتها وبنفس الوقت تحمي اقتصادها، وتصير قيمة عملتها المحلية أقل بهواية من الدولار. صحيح بالبداية راح تزيد معدلات الفقر، بس تقدر الحكومة تخفض من معدلات الفقر عن طريق تشجيع الصناعة ودعم المشاريع الصغيرة، وهنا راح تصير تكاليف أجور عمال بلدها رخيصة، وتصير صناعة السلع أرخص من الدول الأجنبية، وراح تبدي تصدر للعالم. أما سياسيا تقدر الحكومة تسوي علاقات زينة ويا المجتمع الدولي على مود تصدر لهم بضاعتها، مثل ما نجحت الصين لما خفضت سعر صرف عملتها وصارت عملتها أقل بهواية من الدولار. وعلى الرغم من أن البنك المركزي الصيني يمتلك أكبر احتياطيات من العملات في العالم، بس الصين اعتمدت على تثبيت سعر صرف منخفض لعملتها أمام الدولار. كل هذا على مود تبقى تكاليف إنتاج السلع بالبلد رخيصة، ويبقى التصدير عندها نشاط. والله دوخوا أمريكا، بحيث سنة 95 أمريكا جبرت الصين على رفع صرف عملتها أمام الدولار، لأن الصين كانت رابطة عملتها بعملة قديمة عندها اسمها رنمنبي. اجتمعت الدول الرأسمالية بالصين وجبروها تربط عملتها بالدولار وتترك ربط عملتها بالرنمنبي.
بعدها الصين استجابت، بس هم بقت عملتها المحلية أقل بهواية من الدولار. الأمريكان ارتاحوا شوية منهم، بس أمريكا شافت الصين كبرت واقتصادها غزا العالم بالسلع. هنا اشتغلت أمريكا على علاقاتها الدولية لتأخير التقدم الاقتصادي الصيني عن طريق إقناع الدول المحاذية لبحر الصين الجنوبي أن تنشر قواتها العسكرية بالبحر لتجبر الصين على تغيير مسار سفنها التجارية، لأن أمريكا كانوا يسوون مناورات عسكرية مع الأستراليين واليابانيين وغيرهم. هنا الدولة المحلية، واللي أقصد الصين، استغلت علاقاتها الجيدة مع دول العالم وبدأت تأسس طريق الحرير اللي يربط 68 دولة. في حال أمريكا غلقت بحر الصين الجنوبي، الصين راح تستخدم طريق الحرير. هنا تأتي الخلاصة: من الضروري قيام البلد بتكوين علاقات جيدة مع المجتمع الدولي لكي يفشل أي مخطط يستهدف اقتصاد البلد. كيف تبدأ أزمة التعويم؟ الدول الأجنبية تعرف اقتصادك زين، فإذا حست أنك ما راح تسدد دينها راح تبدأ بتحذيرك، وبعدين تنفذ شيء اسمه توصيات البنك الدولي أو المجتمع الدولي. وعلى سبيل المثال، لما قررت اليونان إسقاط عملتها اللي كانت قيمتها مربوطة بالدولار واعتمدت اليورو بدال الدولار، هنا حذر صندوق النقد الدولي اليونان بأن ديون البنوك الأمريكية وفوائدها لازم تسدد بمواعيدها، وإلا راح تقوم الولايات المتحدة بفرض عقوبات اقتصادية صارمة إذا اليونان ما نفذت توصياتها، اللي هي زيادة الضرائب على المواطنين وتنفيذ خطة تقشف على مود تقدر تسدد ديونها. حكومة اليونان حاولت تداين من ألمانيا على مود تسدد البنوك الأمريكية، بس وقعت بحفرة دين أكبر مع الألمان. وخرجت ميركل زعيمة الاتحاد الأوروبي للعلن وقالت على الحكومة اليونانية أن تعرف جيدا أن أموال ألمانيا التي بذمة اليونان عليها أن تدفعها لغاية آخر سنت، لأن ألمانيا ليست جمعية خيرية لكي تتنازل عن أموالها. بعدها سقطت الحكومة واستبدلت بحكومة جديدة اللي استجابت حالا لتوصيات صندوق نقد الدولي وتوصيات الاتحاد الأوروبي، ورفعت نسبة الضرائب على مواطنيها اللي يعانون أصلا من البطالة والكساد، واضطرت اليونان على بيع سبائكها الذهبية على مود تسدد ديون الولايات المتحدة وألمانيا. من هي أول دولة قامت بتعويم عملتها؟ استمر رئيس فرنسا الجنرال شارل دي غول بمطالبة الولايات المتحدة بديون بلده أنه يريدها ذهب بدال الدولار، لأن يريد يعزز احتياطي البنك المركزي الفرنسي من الذهب. وهنا عرفت أمريكا إذا أنطت ديون فرنسا ذهب بدال الدولار راح بقية الدول العالم تطلب ديونها ذهب، وراح تفرغ خزائن البنوك المركزية بأمريكا من الذهب، ويصير الدولار مجرد ورقة مطبوعة ما له قيمة إذا طلع الذهب من الخزائن. هذه الأثناء وصلت السفن الحربية الفرنسية اللي دزها شارل دي غول لسواحل الولايات المتحدة على مود تستلم الذهب بدال الدولار، فطلبت الولايات المتحدة من السفن أن تنتظر خطاب الرئيس نيكسون. صدمة نيكسون للعالم. قام رئيس الولايات المتحدة بإلقاء خطاب خطير يوم 15 تشرين الأول 1971 يعلن لجميع الدول بأنه بعد هذا اليوم لن يسدد ديونه ذهب، بل فقط تسدد بالدولار المطبوع أو تكتب أمريكا سندات للدائنين، واللي لليوم ما سددت ديونها. ومنذ ذاك اليوم والولايات المتحدة تسدد ديونها، أما أن تطبع لهم دولارات أو تكتب على نفسها سندات بقيمة الدين. ولغاية اليوم يسجل الدولار تضخم مستمر وتصاعدي، وما زال النظام النقدي العالمي في أزمات مستمرة.